اكبر كذبه كبرنا بها، يقول لك القرعة هذه فيها اكسجين. اقعد اقعد تسمع الحقيقة. اليوم رانا في نادي الغوص حبيبات في وهران. l'équipe، هذه القرعة فيها هواء مضغوط، هذا اللي نتنفسوا فيه عادي، فيها نيتروجين واكسجين. كيفاش تتعمر؟ عندهم واحد les machines يعمر لك الهواء اللي رانا نتنفسوا فيه داخل القرعة هذه. بصح كاين غواصين pro يستعملوا خلطة غازية spéciale. شكون فيكم غواص تاع الصح ولا قاري عليها؟ يقولنا وعلاش في les commentaires. ملاوي. وا صاحبي. ما نبلونجوش حنا بالاكسجين pur، حنا نبلونجو ب l'air comprimé. هاكم سمعتوا، على بالي 90% منكم على بالي راح يقولوا راكم تخلطوا. وانا واش نقول لكم؟ راني نستنى l'explication صح، علاش كما قال لك صاحبي، علاش ما نبلونجيوش بالاكسجين pur. يلا هاي les commentaires ونتلاقاو فيديو جاي. ما تنساش خلو abonné باش نريقليوها. السلام عليكم.